لماذا تتعلمين اللغة العربية؟ ألا تخافين من الإرهاب؟ هاي السلام عليكم، كيف حالكم؟ أنا ليلى، أنا من فيتنام وأتحدث اللغة العربية الفصحى. أنت سألت يوما ما رأي الفيتناميين في العرب؟ ماذا يعتقد الفيتناميون عن العرب؟ هل هذه المفاهيم صحيحة أم خاطئة؟ ولماذا لديهم هذه المفاهيم؟ اليوم في هذا الفيديو سأجيب على هذه الأسئلة لنرى كيف يعتقد الفيتناميون عن العرب. أوكي، يلا نبدأ. أولا، يعتقد الفيتناميون أن العرب من دولة واحدة. نعم، هذه حقيقة. معظم الفيتناميين ليس لديهم مفهوم العلم العربي. بالنسبة لهم كلمة العرب تشير إلى سكان المملكة العربية السعودية. يعني غالبا ما يربط الفيتناميين العرب والسعوديين، لأن في اللغة الفيتنامية كلمة عرب ننطقها أعرب، واسم المملكة العربية السعودية نسميها عرب سعود، فلذلك هناك كلمة عرب في اسم المملكة العربية السعودية. فلذلك حينما نتكلم عن العرب سيفهم الفيتناميون عن السكان السعوديين. فحقيقة الفيتناميون لا يعرفون ما هي دول عربية. قد يعرفوا بعض الدول العربية مثل مصر، الجزائر، المغرب، ليبيا، العراق، ولكنهم لا يعرفون أن هذه دول عربية. فلذلك حينما ذهبت لترجمة بين شركة عراقية وشركة فيتنامية، فسألني مدير الشركة الفيتنامية أن أنت تتكلمين لغة عراقية؟ فحينما ذهبت مع أصدقائي المصريين فيسألني أحد الفيتناميين أنت تتكلمين لغة مصرية؟ فالسبب لهذا سوء الفهم أعتقد أن بسبب التفاعلات سياسية واقتصادية وتجارية بين فيتنام والدول العربية ليست كثيرة، ليست قوية، فلذلك ليس لدي الفيتناميين معلومات كثيرة عن الدول العربية. ثانيا، يعتقد الفيتناميون أن دبي هي دولة مستقلة. نعم، اسم دبي مشهور جدا في فيتنام لأنه رمز لوجهة رفاهية وثروة. مع ذلك ذكر اسم دبي كثيرا على الصحف، جعل الفيتناميين يعتقدون أن دبي هي دولة منفصلة. فلذلك حينما ذهبت لترجمة لوفد الإماراتيين، خبراء إماراتيين في فيتنام، فحينما ساروا الخبراء في شوارع هناك مجموعة من فيتناميين سألوهم where you from؟ من أين أنتم؟ فردوا الخبراء عليهم بسعادة من نحن من الإمارات، we are from the UAE. فطبعا كان لا يفهم الفيتناميون ماذا يقصدون، ففهمت الموضوع، لذلك قلت لهم إنهم من دبي، ففهموا فورا دبي، يعني هم يعرفون دبي ولكن لا يعرفون الإمارات. في نفس الوقت هناك بعض الآخر يعتقد أن دبي هي مدينة مملكة العربية السعودية. كما قلت لكم أعلى، الشعب الفيتنامي دائما مرتبط بين مفهومين السعوديين والعرب، فلذلك يعتقد البعض أن دبي هي المدينة التابعة للمملكة العربية السعودية. فنفس الوفد الخبراء الإماراتيين حينما قاموا بزيارة إحدى مدارس ابتدائية في فيتنام، فكان يرحب بهم معلمي وطلاب المدرسة بفرحة مع علم السعودي في يدهم. ثالثا، يعتقد الفيتناميون أن العرب هم أغنياء. عندما نفكر في العرب دائما نفكر في السيارات فاخرة والنمور جالسة في داخلها. الصورة مثل هذه منتشرة على الإنترنت تجعل الفيتناميين يعتقدون أن العرب هم من أغنياء الذين ينفقوا أموالنا بدون تفكير. لذلك حينما يعرف أصدقائي أنني أتعلم اللغة العربية فدائما يمزحون معي أن أنت ستتعاملين مع العرب فستحصلين على أموال كثيرة لأنهم أغنياء. حقيقة هم لا يعرفون أن العرب من دول عربية مختلفة، فبينها هناك ما زالت دول عربية صعبة وفقيرة. رابعا، يعتقد الفيتناميون أن العرب ما زالوا يعيشون في الحروب. نعم، الحروب في العراق وليبيا وسوريا مشهورة جدا في فيتنام، إنها مذكورة كثيرا على الصحف، فلذلك هذا الشيء يجعل الفيتناميين يعتقدون أن دائما هناك حروب في دول عربية. فحتى تم تدمير داعش عام 2019، ولكن ليس الكثير من الفيتناميين يعرفون ذلك، فهم ما زالوا يفكرون أن هناك حروب في دول عربية. فلذلك حينما قلت لهم أنني سأذهب إلى دولة عربية فدائما ينصحوني أنني لماذا أذهب إلى هناك خطير جدا، ألا أخاف من قنبلة. فلذلك يجب أن أشرح لكم كثيرا حتى يفهمون أن ليس هناك حروب في دول عربية إلا في مناطق قليلة جدا. خامسا، يعتقد الفيتناميون أن الدول العربية لا تحترم النساء، لا توجد مساواة بين
نساء ورجال في دول عربية. أعتقد أن هذه الفكرة هي نتيجة لوسائل الإعلام التي تجعل الفيتناميين يفكرون ذلك، لأن كل ما يرى الفيتناميون على الصفوف هي صورة النساء العربيات يغطين أجسادهم وحتى وجوههم. حالات الاغتصاب ببعض الدول العربية، فيحق للرجل العربي يتزوج من 4 زوجات، والنساء فقط يبقن في البيت فلا يأمنن. فهذا شيء يعني يجعل الفيتناميين يعتقدون أن ليس هناك مساواة بين النساء والرجال في دول عربية. ولكن أعتقد أن السبب لسوء الفهم هنا أن مفهوم المساواة في المجتمع العربي والمجتمع الفيتنامي مختلف. مثلا بالنسبة للفيتناميين تستطيع المرأة تفعل كل شيء، هي تستطيع أن تعمل، تكتسب المال وتشارك مع زوجها في النفقات المنزلية، فهي تستطيع أن تلبس ما تريد، فتستطيع أن تخرج مع أصدقائهم من ذكور وإناث لا مشكلة، فتستطيع أن تشارك في أنشطة الرجال. لذلك حينما يرون أن النساء العربيات لا يفعلن مثلهم فيعتقدون أن ليس للنساء العربيات حرية، ولكنهم لا يعرفون أن لكل مجتمع خصائص. بالنسبة للمجتمع العربي دور الرجل هو الذي يعمل، يكتسب مال وينفق مالا لأسرته وزوجته وأبنائه، ودور المرأة هي تبقى في البيت لرعاية المنزل ورعاية الأبناء. فيختار النساء العربيات ارتداء النقاب أو حجاب بسبب معتقداتهم الدينية، فبعضهم يختار البقاء في البيت لرعاية المنزل ورعاية الأبناء لأن زوجها يوفر لها كل شيء. ثالثا، للأسف الشديد يعتقد الفيتناميون أن الإرهابيين هم العرب. أعرف أن هذه نتيجة لوسائل الإعلام التي تنشر أخبار حوادث الإرهابية على الإنترنت مع عنوان ببدن عريض أن إرهابي مسلم أم إرهابي عربي. فبالنسبة للفيتناميين مسلمون هم العرب، فلذلك يعتقدون أن الإرهابيين هم العرب. فلذلك حصلت على الكثير من التعليقات تحت فيديوهاتي باللغة الفيتنامية أن لماذا تتعلمين اللغة العربية؟ ألا تخافين من الإرهاب؟ وحتى أصدقائي الفيتناميين أحيانا يمزحون معي أني أتعلم اللغة العربية حتى أتعلم كيفية استخدام القنبلة. فبالنسبة لي هذا مزعج جدا، ولكنني أفهم أنهم يمزحون معي فقط، فلا يقصدون شيئا لأنهم أيضا ضحايا لوسائل الإعلام. فلذلك كنت أحاول أن أكون صبورة، كنت أحاول أن أشرح لهم أن هذه النقطة غير جميلة غير جيدة. هذه هي 6 اعتقادات فيتناميين عن العرب، فطبعا هذه المفاهيم قد تكون غير صحيحة ولكنكم تعرفون السبب خلفها. فأعرف أن بالنسبة لكم العرب أيضا لديكم اعتقادات خاطئة عن الفيتناميين، فلذلك أنا هنا واجبي هو توضيح سوء التفاهم بين الثقافتين حتى يفهموا بعضنا عن بعض بشكل جيد. فأحتاج إلى مساعدتكم ودعمكم في الوفاء بهذا الواجب. شكرا جزيلا على مشاهدة الفيديو، فإلى اللقاء في فيديوهات أخرى، فسأقدم لكم المزيد عن دولة فيتنام وحياتي في فيتنام. شكرا ومع السلامة. Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Love you.